السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم تلاميذتي الأعزاء في فيديو جديد. اليوم سنتطرق لمكون لا ليكتور ديكسيون، دائما في الوحدة أو لا الوحدة الأولى لو شايو. في البداية سأقرأ عليكم لا بويزي، ثم سننتقل للإجابة على الأسئلة ديال الفهم. شايو. Sur le chemin de l'école, les crayons de couleur sautent du cartable pour dessiner les fleurs. Les lettres font la fête, debout sur les cahiers. Ils chantent à tue-tête l'alphabet des écoliers. Ciseaux et gomme siment la zizanie. Ils lisent sur la route tout un tas de confettis. Entends-tu ce matin le chahut sur le chemin? C'est la rentrée qui revient. Le poète c'est Véronique Colombet. إذن بعدما قمنا بقراءة القصيدة الشعرية يمكنكم أن تعيدوا قراءتها وأن تعيدوا سماعها مرة عديدة. دابا ندوزو باش نحاولوا نشرحوا شوية هاد لو بويم. نبداو بلو تيتر شاهو. إذن سي كوا لو شاهو؟ هاد لو مو هذا عندنا ليكسبليكاسيون ديالو في الصفحة رقم 17. إذن شاهو سي لو ديزوردر، بالعربية هي الضجيج أو الفوضى. sur le chemin de l'école يعني على طريق المدرسة أو لا في طريق المدرسة. les crayons de couleur sautent du cartable pour dessiner les fleurs. les crayons de couleur هما الأقلام الملونة. sautent du cartable pour dessiner les fleurs. تقفز أو الأقلام تقفز من المحفظة لترسم الأزهار. Les lettres font la fête debout sur les cahiers. Les lettres هما الحروف. إذن les lettres font la fête يعني هاد الحروف دايرين الحفلة. debout sur les cahiers واقفين على الدفاتر. Ils chantent à tue-tête l'alphabet des écoliers. يغنون ولا هاد الحروف تغني بكل ما أوتيت من قوة. هاد tue-tête راه عندكم الشرح ديالها في الصفحة رقم 17. قالك à tue-tête ça veut dire très fort بقوة ou bien de toutes ses forces بكل قوتها. l'alphabet des écoliers. ciseaux et gomme siment la zizanie. لي سيزو هما المقصات ولي غوم هما الممحات، وراه عندكم التصاور ديالهم تماك على اليسار. اذا سيزو اي غوم سيم لا زيزاني. لا زيزاني عندكم الشرح ديالها قال لك لا زيزاني هي لا ديزيونيون ولا لو ديزاكور، الخلاف او لا الشقاق. ils lisent sur la route tout un tas de confettis. ils يعني كترجع على لي سيزو اي لي غوم. sur la route يعني هاد لي سيزو هاد لي غوم كيخليو على الطريق tout un tas de confettis. هذاك لو كونفيتي هو الصورة اللي عندكم في الأسفل على اليمين، وعندكم الشرح ديالها لتحت في الصفحة 17. قال لي كونفيتي minces rondelles de papier coloré qu'on lance par poignée lors de certaines festivités. يعني وريقات دقيقة صغيرة على شكل دوائر تكون ملونة نطلقها في الاحتفالات والمناسبات. Entends-tu ce matin le chahut sur le chemin? واش سمعتي هاد الصباح الضجيج على الطريق؟ C'est la rentrée qui revient. إنه الدخول المدرسي الذي يعود. إن هذا هو الشرح ديال هاد لو بويم. الشاعر هو فيرونيك كولومبي. نمشيو للصفحة 17 باش نجاوبو على لي كيستيون ديال جو ديكوفر اي جونتيسيب. جو ريبون aux questions suivantes. نجيب على الأسئلة التالية. السؤال الأول. D'après les images et le titre, de quoi pourrait parler le poète؟ يعني انطلاقا من الصور اللي عندكم في الصفحة 16 والعنوان اللي هو لو شاهو. de quoi pourrait parler le poète؟ على ايش ممكن يهضر الشاعر؟ لاحظوا هنا بأن لو فيرب بوفوار إلي أو كونديسيونيل، يعني هذا راه غير فرضية، كل واحد ممكن تكون عنده فرضية ديالو مختلفة. هاد السؤال في الحقيقة كان خصنا نجاوبو عليه قبل ما نقراو لو بويم، حيت قالك انطلاقا من الصور والعنوان، يعني بلا ما نقراو هذاك لو بويم نشوفو نعطيو واحد الفرضية على ايش ممكن يكون كيهضر لو بويت.
إذن هنا كل واحد ممكن يعطي الفرضية ديالو أو الاحتمال ديالو. حنا بما أننا ديجا قرينا هاد لو بويم، إذن غادي ممكن نقولوا بأن لو بويت parle de la rentrée scolaire، يعني الكاتب يتحدث عن الدخول المدرسي. انت ربما قبل ما تقرأ غادي تقول بأنه يتحدث عن التلاميذ، il parle des élèves ou bien de l'école. انت والفرضية ديال كل واحد ممكن يكون عنده شي تصور بوحده. Deuxième question. Où vont les élèves؟ إلى أين يذهب التلاميذ؟ إذن هذا سؤال باين، حيت التلاميذ باين فين كيمشيو، مغاديش يمشيو للسوق ولا يمشيو للبحر ولا. دونك les élèves vont à l'école. السؤال الثالث. Que portent-elles sur leur dos؟ يعني ماذا يحمل هؤلاء التلاميذ على ظهورهم؟ Donc bien sûr, ils portent des cartables. Ou bien ils portent un cartable. Passons à la rubrique Je comprends. ندوزو جو كومبخون باش نجاوبو على الأسئلة ديال الفهم. دابا هادشي من بعد ما قرينا لو بويم. كوش لا كاز دو لا بون ريبونس، يعني نضع علامة في الخانة ديال الجواب الصحيح. A. Le poète parle de la fête de l'école. B. Le poète parle des élèves qui se présentent. C. Le poète parle de la rentrée scolaire. إذن هنا الشاعر واش كيهضر على الحفلة ديال المدرسة، ولا كيهضر على تلاميذ كيعرفوا بعضياتهم، ولا كيهضر على الدخول المدرسي. إن هذا الجواب راه قلناه قبيلات. إذن le poète parle de la rentrée scolaire. ندوزو l'exercice numéro 2. Quelles sont les fournitures scolaires citées par l'auteur؟ Les fournitures scolaires هما الأدوات المدرسية. شنو هي الأدوات المدرسية المذكورة في هذا لو بويم هذا؟ إذن إلا رجعنا للنص غادي نلقاو لي كرايون دو كولور في السطر الثاني، كارطابل في السطر الثالث، لي كايي في السطر الثاني في الفقرة الثانية، لي سيزو اي لي غوم في السطر الأول من الفقرة الثالثة. Je dis bien le poème. Première question. Je découpe le vers en syllabes. Exemple. Sur le chemin de l'école. إذن غادي نحاولو نديرو التقطيع ديال هاد لو بويم بحال هداك ليكزامبل اللي عندكم تماك ديال السطر الأول. غادي نديرو التقطيع ديال لو بويم على حساب لي سيلاب. إذن نبداو بهداك المثال اللي عندنا. قالوا لنا سور كتحسب سيلاب بوحدها. إذن سور لو chemin de l'école. Les crayons de couleur. صوت كاملة نحسبوها سيلاب. علاش؟ حيت فيها واحد الصوت ديال الفوايول وصف اللي هو او. هذيك تي راها ميوت، هذيك تي راها ميوت إن كتدخل مع او. إذن صوت دو كار سيلاب بوحدها، طابل بوحدها. pour dessiner les fleurs كاملة نحسبوها سيلاب حيت فيها غير واحد الفوايل واحد اللي هو او، عندها لي زيكستريميتي ديالها اللي هو في الاول وغ في الاخر. Les lettres font la fête. Debout sur les cahiers. Elle chante à tue-tête l'alphabet des écoliers. Ciseaux et gomme sème la
زاني. Elle laisse كاملة سلب واحد. Sur la route tout تو بوحدها بوحدها. درنا جوج سلاب حيت كاين ليزون بين تو اي ان. ممكن ناخدو تو بوحدها و ان بوحدها ولا نديرو كما درت انا، يعني ناخد غير تو وهاديك تي ندخلها مع ان. طا دو كونفيتي. كونفيتي فيها 3 ديال لي سيلاب. اون طون tu ce matin le chahut sur le chemin. C'est la rentrée qui revient. إذن هذا هي لا سيلاباسيون ديال هاد لو بويم هذا. بالنسبة لإكزرسيس نيميرو 2 قالك جو ريسبكت لي بوز. نحترم علامات التوقف، فين كاين الفاصلة وفين كتنتهي الجملة. ملي كنلقاو فاصلة يعني الجملة راه مازال ما كملاتش، ولكن ملي كنلقاو بوان ولا بوان دانتيروغاسيون ولا بوان ديكسكلاماسيون يعني الجملة كملات، خصنا نوقفو مزيان. إن هداك الشيء اللي غادي نتعرفو في هاد التمرين هذا. إن عندنا واحد ليكزومبل. Entends-tu ce matin le chahut sur le chemin? C'est la rentrée qui revient. إذا نلاحظوا بأن عند الفاصلة كنديرو وقف صغير، على داك الشيء دارو غير واحد شرطة وحدة. في الفاصلة كنوقفو توقف بسيط، ولكن في نهاية الجملة كنوقفو مزيان. إذا ملي كنلقاو فاصلة كنوقفو لمدة بسيطة، ثم عند النقطة نتوقف جيدا. حاولوا تقراو لو بويم بنفس الطريقة باحترام هاد لي بوز هادو. إذن كان هاد الشيء كلشي في هاد الفيديو. نشكركم على المتابعة. نتمنى أن أكون قد وفقت في هاد الشرح وفي الإجابة على الأسئلة. نتمنى حتى نتوما بدور ديالكم تدعمونا بالمشاركة وبالإعجاب وبالاشتراك إن شاء الله. شكرا لكم، إلى اللقاء.